كيفكم؟ شو الاخبار؟ كلكم بتعرفوا سبب الاختفاء شو هو، انه غيث كان تعبان هالكم يوم لانه هو مرضان، وانا فقت اليوم كمان مرضانه بس عادي كله تمام. المهم حبيت هيك طلع عليكم سلم عليكم وبس. صحي، وشغله تانية انه انا وغيث كنا المفروض نروح على عرس قبل كم يوم، بس ما قدرنا لانه غيث كان كتير تعبان. بس انا كنت كتير محمسه فرجيكم ال look تبعي، فصورت ستوريات لموديل شعري وميك ابي، فححط لكم اياه بالستوريات اللي بعد. شوفوا الميك اب، مو متعودين علي هيك صح؟ أماني she's not gorgeous. She's Oh, thank you. Guys شوفوا فظيع.